اهل الغدير، جبت لكم اسواق اسعارها تنافسية يختلف عن باقي الاسواقات، واللحوم والدجاج اللي عندهم ارخص من باقي الاسواقات وباسعار مناسبة، مثل الدجاج والهمبرجر والافخاذ والستيك والمقرمش، كل هاي ارخص من الاسواقات الباقية. اكيد متوفر عندهم كل شيء وكلاشي، متوفر عندهم اللي تحتاجه المرة، ومفتحين 24 ساعة. ارخص الاسواقات بالغدير مثل ما تشوفون، كل شيء متوفر عندهم وباسعار مناسبة. راح تجون وانتم تشوفون بعيونكم. جبت لكم ارخص ماركت بالغدير، ماركت الامير اللي صايرة اول ما تدخل ساحة ميسلون، مجاور قصابه ومشويات الجواد. ماركت الامير، ارخص اسواق بالغدير.